لم يعطهن نبي قبلي. ومناسبة هذه الخواتيم أنه لما نزل قول الله سبحانه وتعالى: وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، اشتد ذلك على الصحابة لأنهم خافوا من محاسبة الله على خواطر قلوبهم، وهذا من شدة إيمانهم، فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: قد أنزلت عليك هذه الآية ولا نطيقها. فقال صلى الله عليه وسلم: أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتابين من قبلكم سمعنا وعصينا؟ بل قولوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فلما فعلوا ذلك نسخها الله بقوله: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه، فالرسول صلى الله عليه وسلم هو أول المؤمنين وأخشاهم لرب العالمين. قال صلى الله عليه وسلم: أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. والنبي صلى الله عليه وسلم أولى الناس إيمانا ويقينا بالذي أنزل إليه من ربه من القرآن والسنة. قال الله عز وجل: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، يعني أن المؤمنين آمنوا بما نزل على محمد صلى الله عليه وسلم، فكلما كان المسلم أقوى إيمانا بالرسول كان أشد اتباعا له. قال ابن عثيمين رحمه الله: وصفهم بالإيمان مع أنهم مؤمنون لأنهم حققوا الإيمان. كل آمن بالله، جاء فعل الإيمان بلفظ الماضي ليدل على المبادرة بالقبول والرضا بالإيمان، أي أنهم آمنوا واطمأنوا بالإيمان ورسخ في قلوبهم وامتثلوا أوامره بلا تردد. والإيمان النافع الذي يهدي صاحبه للجنة هو الإيمان بالغيب الثابت في الكتاب والسنة، فالمؤمن يطمئن قلبه إلى خبر الله ورسوله بحيث يصير الخبر لقلبه كالمرئي لعينه. قال بعض السلف: رأيت الجنة والنار حقيقة. قيل: وكيف؟ قال: رأيتهما بعيني رسول الله صلى الله عليه وسلم، رؤيتي لهما بعينه آثر عندي من رؤيتي لهما بعيني. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، أي أن الرسول صلى الله عليه وسلم وأتباعه يؤمنون بالله وملائكته وكتبه ورسله، بالإضافة إلى الإيمان بالقدر وما يكون بعد الموت من أحوال الآخرة، وهذه أركان الإيمان الستة التي يقوم عليها الدين. وإذا كان القلب خاويا من الإيمان بالغيب اجتاحه الهم والقلق وتخبط في ظلمات الحيرة والشك. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا على صراط مستقيم. لا نفرق بين أحد من رسله، أي أن المؤمنين يؤمنون بجميع الأنبياء والمرسلين، لأن الإيمان لا يتجزأ، وكل ما جاء من الحق فهو حق. قال ابن كثير رحمه الله: لا يفرقون بين أحد من رسل الله فيؤمنون ببعض ويكفرون ببعض، بل الجميع عندهم صادقون هادون إلى سبيل الخير، وإن كان بعضهم ينسخ شريعة بعض، حتى نسخ الجميع بشرع محمد صلى الله عليه وسلم التي تقوم الساعة على شريعته. والمؤمنون بالغيب يدركون أن الوجود أكبر من هذه الدنيا الصغيرة. وأما المنكرون للغيب فهم لا يتجاوزون مرتبة الأنعام التي لا تدرك إلا ما تدركه حواسها، فذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون. وقالوا سمعنا وأطعنا، وهذه من صفات المؤمنين المفلحين: السمع والطاعة والاستسلام للحق، كما قال الله عز وجل: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. عباد الله، من صفات المؤمنين أنهم يخشون ربهم بالغيب ويعلمون أنهم إليه صائرون وعلى أعمالهم محاسبون، ولهذا فإن قلوبهم خائفة وجلة ويطلبون من الله المغفرة ويقولون: غفرانك ربنا وإليك المصير.
وغفرانك صيغة مبالغة، أي اغفر لنا يا ربنا مغفرة عظيمة تحيط بجميع ذنوبنا صغيرها وكبيرها، ما ظهر منها وما بطن، وما تقدم منها وما تأخر. وإليك المصير، أي إلى الله المصير والمرجع والمآب يوم الجزاء والحساب. فأنتم عما قليل راحلون، وكل شيء وإلى الله صائرون، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.